بداية الفيديو صلوا على محمد وآل محمد. هنا سرعت الفيديو عمود ما يصير طويل عليكم. حبيت اسوي مخلل خيار سريع، يعني خلال 3 ايام ينوكل. خيار وبقدونس وثوم. وخليت فلفل حار، هاي حسب الرغبة. خليت ملح ولامندوزي، وخليت خل العنب ومي. هاي ورا 3 ايام فتحته. مسواق اليوم 3 ربطات خبز، علبة لحم هاي جديدة، خس وخيار، برتقال، فراولة، موز، ليمون حامض، ثوم، بتيتة، لالنجي، تفاح، طماطة. هنا حبيت أرتب الثلاجة، هاي قبل. هاي بعد ما نظفتها ورتبتها. نار تسوي روبة، هاي فرغت الحليب ونفوره. هنا بعد ما برد. من يدفى احطه بالكاسات. كل كاسة إلها خاشوقتين روبة، اخبطهن بشوية حليب واحطهن فوق الكاسات. اعطيهن شوية خبطة هيك بالخاشوقة واغطيهن واخمرهن يوم كامل بمكان دافي. هاي ثاني يوم بعد ما تخمرن. هاي هنا حبيت اسوي لبنة، اللي هو منشف بالعراقي، بس السوريين يصيحوا له لبنة، بس احنا بالعراق نقول له منشف. اي وصلة نظيفة، والروبة القديمة اللي عندكم كلها تجمعونها سوا وتلفون الوصلة، تشدونها وتخلونها معلقة يوم كامل. هاي ثاني يوم بعد ما صفت المي مالتها ايش تصير. اتمنى مقطع اليوم يكون عجبكم، لا تنسون الاشتراك واللايك وتعليق حلو مثلكم. مع السلامة.